السلام عليكم الاخوان، فين كلشي مزيان؟ هادي اخوان غنوضحو لكم التصرفات ديال هاد ال princesse. هاد البرنسيسة خطيرة. انا باش كتعجبني هي في نفس الوقت ظريفة وفي نفس الوقت واعرة، ولكن بنادم كيعبر على المشاعر ديالو، ماشي ضروري كاع غادي حيت كل كيعبر على المشاعر ديالو، وكل واحد عنده كيف ما كنقولو حنا يعني الحرية في راسو، كلها كيبغي يمثل كيفاش يبان، كيفاش يكون، كيفاش هادي كيفاش هادي، هادشي اللي كاين. واللي حبوه الناس راه حبوه، واللي ما حبوهش راه ما حبوش، هذا هو الدور. الصراحة ال couple ديال طنجة الصراحة والله إلا واعر والله. والمهم حنا كنتمناو الفوز للجميع، هادشي اللي كنتمناو. تحياتي لكم ومسيا.